ما ينبغي، بل لا يجوز المرأة أن تلبس القصير في بيتها، ولا تلبس البنطال في بيتها، ولا عند محارمها، إلا إذا كان ليس إلا الزوج أو أطفال لا يميزون، ما يميز دون 7 سنوات ما عندهم تمييز، فلا بأس أن تلبس عند زوجها اللبس الخفيف أو البنطال أو ما أشبه. أما عند النساء أو عند المحارم لا يجوز أن تبدي إلا ما يظهر منها عادة في بيتها وفي مهنتها، هذا هو الراجح، وهو قول في مذهب الحنفية وقول في مذهب الشافعية اختاره ابن القطان الفاسي، واختاره مشايخنا الكبار في اللجنة الدائمة للإفتاء، وهو الصواب بلا ريب. ومن الأدلة على هذا قول الله عز وجل: ولا يبدين زينتهن، إلى أن قال: أو نسائهن، هذا نسائهن، قال لا يبدين زينتهن، فجعل زينتها التي تبدى للنساء كالزينة التي تبدى للرجال المحارم. وأيضا عموم قول النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة، المرأة عورة، يستثنى منها ما دل الدليل على جواز إخراجه عند النساء، ويبقى الباقي على عموم الخبر، والأصل أن عموم النصوص محفوظة. على كل حال لا يجوز المرأة أن تتساهل في ذلك، والله أعلم.